أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد. يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد. يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد. يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد. يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد. يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد. يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد. يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد. يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد. يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد. يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد. يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد. يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد. يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد. يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد. يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد. يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد. يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد. يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد. يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد. يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد. يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد. يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد. يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد. يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد. يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد. يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد. يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد. يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد. يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد. يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد. يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد. يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد. يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد. يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد.
يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد
يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد
يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد
يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد
يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد
يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد يا مجيد جل جلاله صل وسلم على النبي السعيد أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه